أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلمة طيبة بنعطاك لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادة ماني قوي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد ماني بزرقي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام كلمة توحيد ماني أكلا لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيد الخير وعلى كل شيء قدير. تنسى كلمة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو